سلام بنات، لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا شويه؟ نتمنى من كل قلبي تكونوا بالف الف خير. انا اسماء واسم القناة ديالي cuisine اسماء المشاشتي. جيت هاد النهار ن partager معكم الروتين المسائي ديالي كيف تيدوز عندي. اول حاجة غادي ندير واحد الماسك لوجهي. بالنسبة للمقادير ديال هذا الماسك هذا موجودة في اي بيت. عندي الخرقوم، معلقه كبيرة ديال الخرقوم، وعندي الماورد. هادي نقبض داك معلقه كبيرة ديال الخرقوم، هادي نزيد عليها ماورد كيف ما هادي تشوفوا في الصور. نتمنى يكون الفيديو واضح. وكنبغي نقول لكم اللي تيشوف la vidéo ديالي اول مرة ما يبخلش عليا بواحد like، واحد اشتراك، ويبرك على الجرس باش يوصلوا كل جديد. غادي نقبض داك معلقه كبيرة د ماورد، غندير عليها هكا واحد جوج معالق صغار ديال الماء زهر، سمحوا لي ديال الماء ورد. غادي نحرك الخليط ديالي مزيان حتى يولي ليا على شكل pommade كيف ما كتشاهدوا. راه كيعطي اشراقه زوينة للوجه بزاف بزاف. هي جربوه راه يعجبكم. صافي انا ندير لكم هكا على يدي باش تشوفوا. المهم كنديرو انا كامل على وجهي بهاد الطريقة هذه، وكنخليه واحد 3 دقائق ولا 4 دقائق. نشوفوا هكا بدا تينشف واحد شوية، هادي نبدا نقشر فيه ونغسل وجهي بمياه دافيه. من بعد ما هادي نغسل وجهي بالماء دافي كيف ما كتشوفوا، انا مسحته هكا هي بكلينكس، ولكن نتوما غسلوا وجهكم بمياه دافيه. عندي هنا معلقه ديال السكر، وغادي نزيد عليها واحد المعلقة ديال زيت العود. عندي انا الزيت بلا ملحة. صافي وغادي ندير gommage لوجهي بهاد السكر والزيت، وهي بشوية ديروا حركات دائريه للوجه ديالكم، راه غزال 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 بزاف، وكيخلي وجهكم كيبري بعد ما كتغسلوه. هانتوما كتشوفوا هكا بهاد الطريقة هادي ديروا لوجهكم وهي بشوية. راكم عارفين السكر حرش واحد شوية، ديروا دائرة هي بشوية. ديروا هاد ال gommage هذا. انا بالنسبة هاد ال gommage هذا راني كنستعملو حتى الجسم ديالي، راه غزال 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 بزاف. ودابا ن partager معكم مرة هكا gommage كيكونوا زوينين بزاف. شوفوا الفرق في يدي راه واضح، وحتى داك الزغيبات اللي كيكونوا عندكم رقاقين هكا في الوجه كيطيروا. كنقبط هكا واحد شوية ديال ما ورد بالقطن طبيعة الحال، ودهنوه هكا بردوا به وجهكم. صافي هذه هي العناية بالبشره ديالي. راه تبعوا هاد المقادير هادو، هاد الوصفات راهما فنين البشرة ديالنا. اول حاجة بعدا غادي نذكركم بالمسابقه. راني دابا نحط لكم الرابط المسابقة في اول تعليق. كيف ما الشروط راها كاينه في الفيديو ديال المسابقة، شروط باينة وواضحة بزاف بزاف. بالنسبة للقنوات، جوج قنوات اللي غادي تشاركوا معاهم راه ما كاينين في صندوق الوصف، وبطبيعة الحال غادي تشاركوا معايا حتى انا، وضروري تخليو التعاليق، غتخليو التعاليق للفيديو حيت منه غادي ندير السحب اللي غادي نخليه لكم في اول تعليق، والقنوات راه ما كاينين في صندوق الوصف. يلا البنات شاركوا، راه ما بقى والو، وبقات لنا 7 ايام وهنديروا سحب المسابقة. كيف ما كتشوفوا كادويات كيحمروا الوجه. اول حاجة جات هنا ال goûter ديال وليداتي جاو من l'école، درت لهم هكا شوية ديال كاوكاو، وغندير لهم هكا واحد madeleine راني déjà partagé تو معاكم ما مرة ما جوج، وغادي ندير لهم هكا هاد الحليب هذا بالشكلاط كيعجبهم بزاف. هذا هو ال goûter ديال وليداتي مي كيجيو من l'école. دابا غادي ندوز نقدم معكم العشاء خفيف وكيجي غزال غزال بزاف، ومرة مرة هكا نفرحوا بوليداتنا، علاش لا. انا وليداتي كيحماقوا على شي حاجة سميتها les épinards. هادي ندير معكم قنينطه د les épinards. عندي هنا شوية ديال الدجاج قطعته على شكل رقيق وطولي. عندي هنا نعطيكم بالضبط، عندي ربعه ديال les épinards، خديت نص كيلو قسمته على جوج، غسلته مزيان مزيان مزيان، وضروري ملي كنغسلو كندير فيه الخل وكنخليه يقطر. غادي نقبط واحد معلقه ديال الزبدة وغادي ندير عليها مليحة، طريقه المليحه، راكم عارفين les épinards كيكونوا مالحين، ونخليهم يتشحروا مزيان مزيان، ومن بعد ندير عليهم الدجاج. بالنسبة la soupe حتى هي ب les épinards، عندي خيزو، عندي les épinards، وعندي نص مطيشه مقطعه، وعندي القرعة الخضراء، درت ثلاثة د القرعات وخيزويه وحده كبيرة، والمهم اللي بقى ليا كامل قلت لكم خديت نص كيلو ديال les épinards وقسمته على جوج. راها كتجي هاد la soupe هادي كتجي بنينه بزاف. وغادي ندير دابا الماء وغادي نردها طيب، غندير فيها شوية د الملحة وشوية د الابزار فقط. وراه هاد العشاء راه كيوجد دغيا دغيا. بالنسبة للقنيطه زدت لهم هكا الشعرية الصينيه، الشعرية د الروز اللي رقدتها في الماء. صافي ها هو الخليط ديالي كيف ما كتشوفوا واجد، داك les épinards طابو مزيان، الدجاج هو حتى هو طاب. بالنسبة ما كديروا لهم لا ماء لا والو، راه les épinards كيهبطوا بوحدهم، هما اللي كيطلقوا الماء. دابا غادي نشكل معكم هكا القنينطات دياولي. بالنسبة للورقه اللي كنقول لكم انا دائما البنات، الورقة ملي كتبقى لي كنديرها في ال congélateur، كنجبدها بحال اللي عاد صوبتها، راه ما كتنشف ما والو. هي ملي تجبدوها خليوها في البلاستيك ديالها تطلق راسها، ما تحيدوهاش. صافي انا قديت القنينات ديالي. دابا هادي نولي ندير معكم وحده اخرى. راه ما كيف قلت لكم راه ما كيجيو زوينين، بغيتو ما ديروا لهمش البنات الدجاج ما ديروه لهمش، راه هي les épinards راهما كافيين وكيجيو واحد المذاق ديالهم رائع، وفرمشة عين كيوجدوا. صافي البنات انا هنكمل على هاد الطريقة هذه حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة. قديت هي العشاء فقط، ما خبعتهمش. ان شاء الله دابا نقدم معكم واحد la vidéo بزاف التشهيوات غادي نوجدوهم هكا العشاء، بعد شي مرة كنكونوا مزروبين ما كيكونش عندنا الوقت هكا، surtout الناس اللي خدامين الله يحسن العوان ديالهم، نجبدو هكا من ال congélateur ونسخنو ونتعشاو بهم مع هكا واحد la soupe خفيفة ظريفة. من بعد ما قديتهم غادي ندخلهم الفران على درجه حرارة 200 فوق وتحت وندخلهم يطيبوا. دابا جينا la soupe ديالنا من بعد ما طابت، هادي نطحنها مزيان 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 وهادي نردها تغلى. بهاد la soupe هادي راه ما كندير لها لا زيت لا حتى حاجة، هي مليحة والابزار فقط. ها هي la soupe ديالي وجدات، البريوات ديالي حتى هما قنينطات ديالي تحمروا، درت عليهم هكا واحد ال fromage rouge هكا رشيشه هكا من الفوق باش تعطيني فيه واحد الجمالية اكثر. حليوه الشباكيه ديال الدار حتى هي، وطريف ديال الحامض كنديروه la soupe باش كتجي بنينه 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 بزاف. صافي la vidéo ديالي سالا هنا، كنقول لكم بصحتكم وراحتكم، ونتمنى هذا الروتين هذا ينال الاعجاب ديالكم يا الغزالات يا الفنات ديالي. وما تنساوش المسابقة، ضروري خصكم تشاركوا شاركوا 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 البنات. وكنقول لكم لهلا يخطيكم، واللي كيشوف la vidéo ديالي اول مرة مرحبا به والف مرحبا. بطبيعة الحال اللي عجباتو القناة ديالي يدخل عندي يدير لي اشتراك ويبرك على الجرس باش يوصلوا كل جديد. وما تنساونيش بالتعليق ديالكم واللايكات اللايكات اللايكات البنات. ونتمنى العشوه ديال هذا النهار تعجبكم. يلا.